السلام عليكم ورحمة الله أخواتي، إن شاء الله تكونوا كامل بخير وبأحسن الأحوال. قبل ما نبدأ la vidéo تاع اليوم نرحب بالمشتركين جدد على قناتي شيبيبا، شرفتوني ونورتوني، وبلا ما ننسى متتبعاتي الوفيات ونقول لكم شكرا من كل قلبي على دعمكم ومحبتكم وتعليقاتكم الطيبة اللي تشجعني بزاف وهي اللي تخليني نواصل ونحاول دايما نكون حاضرة معاكم ونقدم لكم الأفضل. جيتكم بفيديو جديد اللي راح نشارك معاكم مشترياتي لأول مرة على القناة، إن شاء الله يلقى تفاعل ويعجبوكم الحوايج اللي شريتهم، وحبيت نبارطاجي معاكم باش تستفادوا وتاخذوا فكرة على الأسعار والحوايج اللي راهم جدد، خطراش كاين اللي ما يقدروش يخرجوا ولا ما يكونش عندهم وقت. Alors اخواتي ما تبخلوش عليا j'aime la vidéo وال partage باش تطلع la vidéo الناس كامل يشوفوها ويستفادوا، وتشجعوني باش نزيد نبارطاجي معاكم هذا النوع من les vidéos، خاصة اذا لقيت تفاعل. نبدا معاكم بهاد الحوايج ال électroménager اللي شريتهم la cuisine، يعني vraiment يستاهلوا، حوايج رجعوا من الضروريات. نبدا بهذه ال air fryer ولا المقلاة الهوائية اللي كانت فيها promotion vraiment intéressante. انا شريتها من عين مليله البنات، من عند رامي électroménager. اذا تحبوا نخلي لكم الرابط تاع la page تاعو، غير ما تراتيوش l'occasion، راهي فيها تخفيضات مهمة، مش غير هاد la marque، كاين des marques بزاف البنات. يعني نتوما تخيروا على حساب المقدور تاعكم ولا على حساب واش تحتاجوا. كيما انا هنا شريت la marque Kenwood، هذه اللي حجمها كبير، la capacité تاعها هي 5.5 لتر. كاين اللي قل منها هذه ب4,200,000، واللي قل منها ب3,900,000، يعني la différence ما كانش بزاف البنات. donc de préférence تشريو وحده تكون كبيرة وواسعه وتهزلكم quantité كبيرة فرد مرة خير. وراهي très pratique البنات، راني جربت فيها عدة وصفات وإن شاء الله راح نشارككم بهم في أقرب وقت، وثاني راح نصور لكم فيديو بالتفصيل مع الشرح، يعني اللي راهي intéressée تتفرج على فيديو قبل ما تشري اي ماركة، واكيد راح نقول لكم المميزات والسلبيات تاعها. و Kenwood ماركة معروفة وحوايجها كامل راهم ناجحين البنات ومضمونين، حتى اذا شريتوها اكيد ما راحش تندموا عليها، خاصة اللي حاب يدير اكل صحي ولا يتبع ريجيم. هذه هي الحاجة المثالية، تقدروا تطبخوا فيها presque كلش، لانها عبارة عن friteuse بدون اي قطرة زيت، وثاني عبارة عن فرن او four، خطراش فيها la chaleur tournante، يعني الحرارة تاعها دائرية، طيب كلش في وقت قياسي. وشريت هذه ثاني multi-grille من la marque Baumann. انا في الحقيقة عندي panineuse البنات، شريت هذه على جال ال gaufrier، وهذوك تاع Tefal ما لقيتهمش وزيد غاليين بزاف. هذه ال prix تاعها raisonnable، يعني par rapport les accessoires والحوايج اللي فيها تفي بالغرض. وهذه le prix تاعها راهي 800 الف البنات. شريتها دايما من عند رامي électroménager من عين مليله، presque كلش تاعي تاع l'électroménager شريته من عنده، puisque confiance وزيد فيها la garantie. انا الصراحة مازال ما جربتهاش، اكيد راح نجرب فيها عده وصفات ونشاركهم معاكم. طبعا لهنا راني نعتلكم في les accessoires اللي يجيو معاها. شوفوا كي نفتحوا الكارطون نلقاو هذا ال manuel تاعها bien sûr، وهذا خاص ب les gaufres، يجي هكذا على شكل مربعات، وهذا تاع البانيني، وكل واحد منهم يجي فيه زوج كما تشوفوا، وهذو تاع les sandwichs triangle ولا club sandwich. وكاين des accessoires اخرين البنات تقدروا تشريوهم وحدهم وراهم يتبدلوا facilement. juste نحطو هاد la grille هذه تاع الحديد في هذوك الثقوب اللي يكونوا فيها ونبلاسيوها facilement. ونفس الشيء بالنسبة لهذاك اللي الفوق، يعني نديروهم الزوج مع بعض، واحد الفوق واحد لتحت بنفس الطريقة، ونقفلوا عليه هكذا بهذا الشكل ونستعملوها عادي جدا. وهذه cocotte Clipso la marque Boston، هي ماركة أمريكية البنات. le prix تاعها ولا السعر تاعها 1400، يعني حتى اللي ما قدرتش تشري la cocotte SEB هذه هي احسن بديل. انا شريت هذه صغيرة خلاص تاع 4 لترات، راهي qualité هايلة ثقيلة. وش عجبني فيها اكثر البنات انها تجي هابطة، يعني ما هيش عالية بزاف وفي نفس الوقت واسعة. انا ما نحبش هذوك les cocottes اللي يجيو عاليين. شوفوا كيفاه تجي، وكيما قلت لكم راهي ثقيلة و inox، وهذا ال couvercle تاعها. شوفوا كيفاه يكون، كيما تشوفوا تتفتح وتتغلق facilement. فيها bien sûr هذه sifflet وفيها هذه تاع la sécurité. وهنا البنات راني نشارككم فقط مشترياتي، يعني ni publicité ni والو. ودرك نجيو للماعن. شريت هاد les plateaux هادو الصغار تاع الحديد doré، راهم ثقال و solides وزيد شكلهم باهي و présentable، يعني تحطوا فيهم اي حاجة راح تزيد فيهم النص. شريت منهم زوج، الواحد ب110,000. شريت هذا ثاني porte-serviettes في ال doré مع هذا تاع السكر. كاين حوايج الحق ما شفيتش بقداه شريتهم. شريت ثاني هاد les plateaux de présentation en fausse pierre، يعني هادو ما همش d'origine، وعجبوني كي عاد جاو من الفوق راتبين وسهلين للتنظيف. وشريت هاد البلاطو هذا noir مع doré، راهو en plastique البنات، je pense 25 ولا 30 mille. شوفوا هاد الصحن هذا وش باهي، تقدروا تحطوا فيه salade مثلا macédoine ولا مكسرات ثاني. شوفوا كيفاه فيه هاد les poignées هذو تهزوا منهم، وراهو ثقيل. وش نقول لكم، هذا شراتهولي اختي ربي يعطيها الخير ان شاء الله ب50 ولا 60 الف. شوفوا وش باهي، وحتى كي تحطوا فيه الحاجة راح تبان وتجي معدوله ومنظمة وباهيه. شوفوا هذه porte-manger خاصة بال pique-nique ولا النزهات. انا في الحقيقة كنت حابة une autre couleur، بصح هذا ما لقيت، هذا ما بقالو، donc شريتها باش ما ندمش. وشريتها ب60,000. فيها كيما تشوفوا ست كيسان، ست مغارف، ست فراشت وست ماس، و la qualité تاعهم راهي مليحة البنات، يعني مش هذوك الكاملوت ولا اللي يتعوجوا، راهم solides وملاح و très pratiques. فيها ثاني six assiettes، يعني ست صحونه، نحطوهم كامل هكذا ونغلقوا عليهم، وكي نخرجوا هكذا نزهة ولا حتى في البحر نديوهم معانا، c'est très pratique. يعني هذه راح يكون كلش تاعكم منظم وملموم، ما عليكم غير تهزوها وحدها. ودرك نجيو الحوايج تاع الكاطو. انا الصراحة عندي مده ما شريتش حوايج تاع les gâteaux، surtout هاد les moules en silicone. Pourtant عندي وصفات لا تعد ولا تحصى باش نحطها لكم ان شاء الله ونشاركها معاكم. شريت هاد الانواع هادو، وشريت هاد ال moule هذا تاع الكيك، هو ال moule عجيب. انا حبيته يكون تاع حديد بصح ما لقيتوش، يعني حوست partout لقيت غير هذا تاع سيليكون، هو qualité تاعو مليحة، قلت نجربها ان شاء الله. واكيد راح نشارككم الوصفات تاع هذو كامل، وبالمقابل نطلب منكم دعم القناة البنات، هكذا باش نقدر نواصل معكم ونقدم لكم دايما الافضل. وان شاء الله la vidéo تاع اليوم تكون فادتكم وعجبتكم. في امان الله.